صباح الخير حبيبي، شلونك؟ طيب، شو اخبارك؟ والله ما ودي اصحيك من النوم، بس شباب برا جايبين اكل من البيك، والله من البيك. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام هذا شو اسمه؟ السلام عليكم. انت ما تستحي على وجهك، انت كوفو تصير مدير رحله. انت سبب مدير الرحلة يجيب اكل حق ناس ويخلي ناس. اذا الحساب الخاص، حسابي الخاص مبني قطيه. حق شو اسمه؟ قلت له انت ملقوف صح؟ حق شنو؟ حق شنو؟ ملقوف صح؟ ذولي وينكم تو طالبين؟ بعدين ما يحتاج صوتاتكم. بكره ما يطلع ويانا. صدق حق بعدين، حق بعدين، بكره ما يطلع ويانا. عيب عليك تجيبون حق ناس دون ناس كذا. انتم سويتوا حساسية. هذا جريمة، جريمة. انا راكد هنا اكل وذا، والله تقول لي قام. قطيه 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 معاكم. دقيقة، من اللي جاب لكم الاكل ذا؟ مو رجال طرشنا. لا مطرشين رجال. ها؟ انت اللي جايبه لهم صح؟ ايه جايبه. منين الفلوس؟ القطيه عندي، فلوس القطيه اعطوني من بطاقة الراجح اللي عندك. ايه. صح؟ ايه من القطيه. انا يدخل طلعني. بالصراحه بعترف انا بصراحة سويت لكم مقلب. ايه زي ما سويتوا فيني ولعبتوا فينا. سويت لكم مشكلة، ما نجح معاك المقلب، باقي صحن. ما باقي صحن يا حبيبي، ما نجح معاك المقلب. مو بعلينا تسوي مقالب يا حبيبي. بعدين يا غبي اللي بيسوي مقلب قايل لك برا ناكل، تاكلون برا، شلون تاكلون داخل؟ قايل لك انتبه له ولا لا؟ انتبه له بعد محطوط منه كنا. طول عمري ما بدي ناجح، انا ما بدي ناجح. اخيس مقلب شفته بحياتي. ايش بخليني بطاطس اكل؟ لا لا تعال، انت تدري ان انا بطلع اللي مخلي صحن زايد. ما بخلي.